السلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. نسلم عليكم واحدة بوحده بلا ما ننسى حتى وحده. قبل ما نبدا la vidéo نحب نشكر كامل اللي سقساو عليا واللي خلاو لي des commentaires، قالوا لي صحة عيدك ما بنتيش. يعطيكم الصحة انكم دائما تفكروني، وانا دائما تانا راكم في بالي، والله jamais ننساكم. mais راكم تعرفوا يعني مانيش مركزه بزاف مع اليوتيوب، mais كي تكون حاجة مليحة نحب نبارطاجيها معكم. par exemple اليوم جبت لكم مشتريات من اواني خشبيه، لاني découvrit واحد الحانوت، واش نقول لكم، كنز بزاف بزاف هايل. مش انا découvritو، يعني اختي في الحقيقة هي découvrاتو. هاد الحانوت جاي في ساحة شهداء، يبيع واحد الاواني الخشبيه. واش نقول لكم يا البنات، انا pour moi ماشي اواني، هذه تحف فنية. يعني الحرفي اللي راه يخدم فيهم واش نقول له، نقول له يعطيك الصحة وربي يبارك لك في صحتك، لانه تشوفي حاجة تنساي الاخرى. واش نقول لك، واحد الحبات مفقودين كما يقولوا، حاجات بزاف هايلين، تحفة. هذا أنا نسميها هكذا تحفة فنية. هذا الحانوت جاي في ساحة شهداء، يعني كما قلت لكم اختي découvrاتو، d'ailleurs هي اللي تصور، bon ولا بنت اختي اللي راهي تصور، نقولها يعطيك الصحة وصال انك صورتينا هاد les vidéos، هاد les images باش نبارطاجيها معاكم، parce que كيما انا فرحت بهاد الحانوت حبيت نفرحكم وحبيت نوري لكم هاد الكنز اللي انا découvrيتو، parce que vraiment عنده حاجات بزاف شابين ومانيش حابة تراطيوهم. اللي تقدر تروح عنده غير تروح. bon l'adresse exacte والله ما على بالي، نسقسي، نعاود نسقسي اختي تعطيكم les repères، نخليهم لكم في ال commentaire. mais هو جاي في ساحة شهداء. toute façon عنده la page ديالو اسمه اندكس كينزو، عنده la page فيسبوك، عنده la page انستغرام، donc تقدروا من les pages تاعو تلقاو l'adresse. voilà هذه هي. عنده حاجات بزاف، هو يعني في الحقيقة حانوت ماشي تاع اواني، تاع articles cadeau، mais عنده côté فيه الاواني الخشبيه، عنده عفايس تاع التنظيمات كيما راكم تشوفوا، هذوك عفايس تاع ال décoration تاع la cuisine. المهم حاجات بزاف هايلين. انا ça fait des années قلت لكم بلي بدلت البلاستيك بحاجات واحد اخرين، سواء بالزجاج ولا بالاواني الخشبيه، parce que يزيدوا النص في الكوزينه. كي يكون عندكم حاجات naturelles كيما الخشب، كيما l'osier اللي هو الدوم، normalement بالدارجة تاعنا الدوم، vraiment يمد حاجات بزاف، كيش يقولوا، يزيد يبهي la cuisine، وانتم déjà النفسية نتاعكم تكون مرتاحة كي تشوفوا كل حاجة طبيعيه، و vraiment la cuisine تولي شابه. bon عنده d'autres trucs، يعني ماشي برك الاواني الخشبيه، كيما راكم تشوفوا الشموع، هذوك les savons de gommage، savon naturel، يعني صابون طبيعي تاع ال gommage. يعني عنده بزاف حاجات شابين، ولا عفايس تاع cadeau، عفايس تاع décoration، عنده عفايس تاع rangement، عفايس تاع ال rangement بزاف بزاف هايلين، تاع التنظيم، voilà تاع التنظيم بزاف بزاف، هذوك السلل تاع التنظيم. المهم عنده حفايس vraiment يرجعوا دارك شابه. انا نشوف بلي هكذايا و voilà، وحبيت نبارطاجيه معاكم. Voilà اللي تحب هاد كما يقولوا هاد le thème تاع l'osier والحطب والاشياء الطبيعية في البيت، parce que vraiment يزيدوا النص. قلت لك العين تاعك ترتاح كي تشوف عفايس naturelles، وبالتالي النفسية ديالك تكون مرتاحة. voilà كيما راكم تشوفوا هادو هما les savons de gommage، فيهم plusieurs parfums، يعني هذه هي. و دوك نوريكم voilà المشتريات نتاوعي. Bon كاين هذيك القطعة تاع اللي تعصر بها القارص، الحمضيات، سواء قارص ولا تشينا. انا شحال وانا نحوس عليها و vraiment فرحت كي اختي لقاتها لي. هذه هي شغل تقسمي حبه تشينا ولا حبه قارص ديالك وتعصري بهذاك بلا ما خير من هذيك تاع البلاستيك. هذه هي تاع الصابون، voilà اللي تحب تان في salle de bain دير حاجة naturelle. هاد المغرف، على بالكم هاد الحطب normalement هو الخشب تاع شجرة الزيتون على حسب واش قال هو مول الحانوت، ما باش est-ce que كلش شجرة الزيتون، mais واحد الحطب كي توشيه déjà تحسي واحد الاحساس بزاف بزاف هايل. ولا صدقوني vraiment vraiment la très très bonne qualité، وثقيل وصحيح هكذايا. هذه voilà قطعه كيش يقولوا اللوحة اللي يقطعوا عليها، ولا تقدري تستعمليها comme support، تحطي عليها هذيك تاع الملح. تحطي عليها القرعة تاع زيت زيتون ولا تاع la vinaigrette، تستعمليها ك décoration في la cuisine، ولا تقطعي عليها carrément، تقطعي عليها خضره، تقطعي عليها حشيش، معدنوس. voilà، كل واحد كيفاش يحب يستعملها. المهم بزاف عنده عفايس شابين، ان شاء الله تروحوا تشوفوه. bon، les prix، هذيك تاع الملح 150,000 وهذيك تاع القارص 75,000. انا هذا واش شفيت parce que اختي اللي شرات لي، donc ما شفيتش على les prix تاعهم. هذه هي، يعني تلقاوهم شوية غاليين هاد les trucs parce que خدمة تاع اليد والحطب naturel وصحيح يعني وثقيل. بصح انا حبيت نوصل لكم واحد الفكرة بلي كي تشرو حاجة غالية وحاجه مليحة وحاجه صحيحه وكما يقولوا حبه مفقودة راح تشد لكم، ماشي تمتم احترموها وزيدوا تشرو حاجة واحدة اخرى. donc ما تشوفوش بلي هذيك الحاجة غالية وكامل، non، mais راح تشد لكم مع les années. donc ما تكونوش obligés تعاودوا à chaque fois تبدلوا. donc كي نشري حاجة شابه même le prix نتاعها شوية طالع، معليش، راني نربح مانيش نخسر، parce que ماشي à chaque fois راني نبدل. ان شاء الله برك الفكرة ديالي تكون لحقتكم. ان شاء الله نعاود نولي عنده انا باش نصور لكم ب la caméra ديالي ونوري لكم واش عنده. عنده vraiment عنده عفايس بزاف هايلين. هذه هي، نخليكم، ان شاء الله نتلاقاو فيديو الجاي، نوري لكم كاع واش عندي انا اواني خشبيه في الدار ونزيد نروح عنده باذن الله. انا الامنية تاعي اني نروح عنده ونشوف كامل واش عنده قدامي، قدام عيني. هذه هي، تبقاو على خير.